ان شاء الله تكونوا كامل بخير. صحة عيدكم، ان شاء الله كل عام نتوما بخير. ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والهنا بربح ان شاء الله، وربي يرفد علينا هذا الوباء يا ربي، ونتلاقاو مع احبابنا، مع اصحابنا، مع جيراننا وعيلتنا. البنات، اليوم حبيت نتقاسم معاكم اجواء نهار العيد اللي جوزتها في دار عجوزتي. انا كل يوم pardon، كل عام نجوز العيد في دار عجوزتي، ربي يدومها لما ان شاء الله. هنا البنات بعد ما كملوا جينا نقطعوا هذيك، نقسموا هذيك الكبده، les poumons والطيحال و les reins كامل. قسمناهم انا وشيخي ونسا الواسي، قسمناهم على 7. كما تعرفوا قلت لكم حنا ذبحنا وكريف في 7 فينا، راجلي وخاوتو 4، شيخي 5، لوستي 6، وليد عمو 7. حنا من داك هكا، من داك نشرو كباش، من داك وكريف، يعني عامة حنا نذبحو كريف، راجلي مع خاوتو كامل، يعني كامل فاميلتو هكايا presque يذبحو الوكريف كل عيد. قسمناهم كامل هكا على 7، كل حاجة على 7. قسمنا بالنية، بالعين، ما وزننا ما والو. ومن بعد كل ما نقسمو حاجة على 7 نديرو قرعة. الأسماوات ديال الواسي وشيخي وكامل اللي مشاركين في الفرد، الدراري يرموهم عشوائيا، نغلقوا هذوك الورق، والدراري الصغار يرموا هذوك الورق عشوائيا، كل واحد la part اللي صحت له يديها، يسمي بالله ويديها، وفيها بركة والحمد لله على كل حال. انا نخليكم مع la vidéo. نتمنى ما نكونش ثقلت عليكم. تفضلوا معايا فرجة ممتعة. قسمنا الخدمة، l'équipe شدت الزليف و l'équipe شدت الدوارة، بوزلوف شداتو مرت لوسي ومرت وليد عم راجلي، يعني مرت لوسي من برا، وهنا انا اختكم راهي مع الدوارة bien sûr. نقيتها، صدقوني نقيتها الله الله، بعد ما فرغوها bien sûr، كي ذبحوا فرغوها كامل الواسي، يعطيهم الصحة، يعني le grand كامل، الحاجة الكبيرة كامل نقاوها هما. قعدت التنقية الكبيرة، الصغيرة هذيك تنقية، تنحي لها كامل هذيك الشحمه وتنقيها bien لداخل، تغسليها bien بالخل والملح كامل. شديتها انا هنايا، انا وراجلي عاوني يعطيه الصحة بزاف بزاف، vraiment في هاد الحوايج تاع العياد العراس ديما معايا. اما المصارن ما نكذبش عليكم، بونيت لوسي مسكين ونقولوا يعطيك الصحة بونيتي، ولا غير نقاهم لي الله الله. نحالهم كامل الشحمه هذيك pardon، ونقاهم غسلهم كامل، جوز لهم كامل tuyau لداخل. وهنا هاي ليك l'équipe حرقات ومسكين الوكريف نقاوه. الله يعطيهم الصحة، نقول لهم منا l'équipe merci beaucoup، وربي يدومها لما ان شاء الله. العيد يا البنات صح اولا هي سنة ربي يتقبلها منا ان شاء الله، ثانيا هي لمه محلاها لمه. بعد ما زلفوه كامل غسلوه نقاوه bien bien. وانا اختكم كملت هذيك الدواره غسلتها الله وقطرتها، غسلتها بالملح والخل، رقدتها شوية في الخل ومن بعد الملح، وغسلناهم هنا كامل المصارن هادوك غسلناهم وقلبناهم. تنقاو bien. هنا هاوليك البوزلوف صدقوني ولا بيض، et pourtant هو الوكريف marron بزاف ولا يشعل. هنا شوفوا كيفاش راهو. خليناه يقطر باش يقسموه في الليل، هذا ماشي حنا اللي نقسموه، رجال يقسموه. اما هنايا بعد ما قلبنا كامل هادوك المصارن كرطناهم لداخل، عاودنا اللي حليناهم اللي قلبنا خليناهم هكاك مقلوبين باش نعمروهم، خليناهم وغسلناهم bien. عاودنا رقدناهم في الباسينه تاع الخل، درنا في هذيك الباسينه الحمراء درنا فيها الماء والخل، عمرناها بالخل، خليناهم ترقدوا حتى تغسلوا bien comme il faut. قطرناهم هنايا البنات، قسمناهم كيما قسمنا كلش على 7، درنا 7 parts. حنايا البنات حقيقة ما نوزنوش، عيننا هي ميزاننا، واللي جات عنده شي حاجة ولا جات عندي بالسماح نتسامحوا بيناتنا. وهنا السي باديدو وليد لوسي مهدي بدا يدير في القرعة، كتبنا له الوراق الاسماوات، يديرنا في القرعة، واللي جاتو كل واحد يرفد la part ديالو بصحة ولهنا. المهم ربي يجعل البركة في كل واحد واش صح له، ياكلوه بصحة ولهنا، وربي يتقبل منا الصدقة ان شاء الله، وربي يتقبل منا السنة يا ربي يا كريم. العقوبة العام الجاي ان شاء الله. انا خليكم تكملوا معايا la vidéo ونتلاقاو بعد شوية. هنا البنات بعد ما كملنا في النهار نقينا كامل الكاراج اللي ذبحنا فيه. عاود ولا السيد مول العصر اللي ذبح لنا، قسمونا كامل اللحم هذاك، قسمونا des morceaux. وفي الليل جينا حنايا كامل نساء، انا ونسا الواسي، مع الواسي وراجلي كامل، بدينا نديرو les parts 7. وهنا راجلي الله يعطيه الصحة هذاك اللحم كامل الصغير اللي قعد قطعونا كامل الصغير للشوربه والشوا. كيف كيف قسمنا على 7. المهم كلشي يا البنات قسمنا على 7. وكيما راكم تشوفوا كي كملنا كامل جاو دراري درنا لهم الورق باش يديروا لنا القرعة، كل واحد يرفد la part اللي جاتو وربي يبارك له فيها. وهذا ما كان. المهم اللمة، toujours نقول لكم المهم اللمة. ودايما وقفوا في كتاف رجالكم باش يقعدوا ديما ملمومين مع خاوتهم مع فاميلتهم، وربي يدومها ان شاء الله. وهنايا البنات هنا deuxième jour تاع العيد، نهار تاع الشوا. هنا اختكم قطعت الشوا كامل تاعها اللي قطعوا لي كامل راجلي، درت له مارينيتو بشوية la moutarde، شوية thon، شوية كمون، شوية فلفل كحل، وشوية les épices توابل خاصة بالشوا. هنا بديت نعمر هادوك les bâtons، هادوك العصيان تاع الشوا. انا كنت شمختهم رقدتهم في الماء واحد 3 سوايع، يقولوا انا جربتها يعني ما يتحركوش كي تبداو تشويو. انا النص درتو، النص الكبير درتو هكا royal، درت شوا نص royal ونص اللحم. انا وراجي نحبو هكا royal، ما درتش بزاف parce que كل وحده دارت في دارها قسمه تاكل هي وراجلها وولادها. هنا هذا ديالي، درت هكا نص لحم ونص نص لحم وحده ونص بفلفل وطوماطيش وبصل. تمارينا bien بالملحيتو. وهذا تاع مرت لوسي الكبير. الحقيقة كل عام نشويو في دارها، نقولوا لها يعطيك الصحة. وهذا تاع مرت لوسي الصغير، ومرت لوسي الاخرى تاني. درنا كامل في دارها، تلمينا، جوزنا un très bon moment، جوزنا une très belle soirée. ربي يدومها ان شاء الله يا ربي العزيز. فرحنا بوليداتهم، بالواسي كامل، هما كانوا يشويو وحنا كنا ناكلو، يعطيهم الصحة. العقبة العام الجاي ان شاء الله يا ربي، ربي يطولهم في عمرهم وربي يخليهم لينا ان شاء الله ويحفظ لهم وليداتهم، وربي يدوم ان شاء الله اللمة بيناتهم كامل. ونتلاقاو ان شاء الله. هنا لحقنا la fin تاع la vidéo، انا نخليكم هنايا، نقول لكم ان شاء الله كل عام يلقاكم بخير يا رب العالمين، ونتمنى ترفدوا كامل يديكم، تدعيو وتقولوا ان شاء الله ربي يرفد علينا هذا الوباء يا رب العالمين، وربي يدوم علينا النعمة وعلى الناس كاملين، وربي يدوم لمتنا ولمتكم. نقول لكم يعطيكم الصحة، ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو ديالي وتخليو لي تعليقات شابه بحالكم بحال قلوبكم الصافيين. يعطيكم الصحة، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.